السلام عليكم. أكيد عدّى عليك قبل كده وسألت نَفْسك أسئلة زي ليه؟ ليه بتشتغل الشغلانة دي؟ أو ليه بتشتغل أساسًا؟ ليه بتعمل العادة دي؟ ليه بتتكلّم مع الشخص ده كويس، ليه بتتكلّم مع الشخص ده وِحِش؟ ليه بتتعامل مع الناس بالطريقة دي؟ ليه بتتعامل مع نَفْسك بالطريقة دي؟ أي حاجة بتعملها في الحياة أو أي حاجة بتحصل في الحياة عمومًا بيبقى دايمًا في سؤال عليها ليه؟ أي action أنت بتاخده أو أي action أنت بتشوف حد أخده. هاكلّمك عن الدوافع اللي بتخلّي الناس عمومًا أنا وأنت وإحنا كُلّنا ناخُد actions بطريقة معيّنة ونتعامل بطريقة معيّنة مع نَفْسنا ومع الناس. الدوافع ممكن تكون زي حُب أو كُره، رعب أو ثقة، قوة، ضعف، أيًا كان الدافع اللي بيخلّي الشخص يعمل الحاجة نَفْسها، هو بيتحرّك في شوية المشاعر دي. يعني لو أنت مثلًا شخص من صحابك مثلًا اتعصّب عليك في مرّة وهو بيتكلّم معاك، أنت ممكن لو دوّرت وراه أو قعدت اتكلّمت معاه شوية، هتلاقي إن الدافع بتاعه في يعني في الحاجات اللي قُلناها دي. ولمّا قعدت دوّرت شوية لقيت إن في شخص اسمه فرويد اتكلّم في الموضوع ده، إن الإنسان من أول التاريخ دوافعه في الحياة عبارة عن حاجتين بس، دافع بيدوّر على اللذّة ودافع بيدوّر على الخوف. يعني إحنا حياتنا كلّها ردود أفعال عن حاجتين، يا إمّا لذّة يا إمّا خوف. إحنا عايزين يا نتبسط يا خايفين من حاجة. فرويد بيقول لك اللذّة والخوف دول في كل حاجة، في كل حاجة من أول اختيارك للأكل لحد إدمان في حياتك. المشكلة في موضوع اللذّة والخوف ده إن إحنا بنبُص على اللذّة اللحظية والخوف من الحاجة اللحظية. يعني أنا عايز أتبسط دلوقتي وعايز أتفادى خوف دلوقتي. يعني أنت مثلًا لو بتدخّن، بتشرب سجاير، فأنت هيبقى عندك خوف من الأعراض الجانبية أو من الصداع اللي هييجي لك لو ما شربتش السيجارة دلوقتي، هتشرب سيجارة دلوقتي، مع إن أنت الأولى إن أنت تخاف من صحتك كمان 5 سنين هتبقى عاملة إزاي، دي حاجة تستدعي إن أنت تخاف أكتر من مجرد الصداع اللي هييجي لك. في نفس الوقت في اللذة، لو أنت في حاجة فيها لذة يعني مثلًا برضه خلّينا في السيجارة، لو أنت مثلًا عايز تشرب سيجارة عشان خاطر تحس باللذة بتاعة الدخان فأنت مش هتبُص على أي حاجة تانية غير إن أنت عايز تشرب سيجارة، مهما كانت المغريات اللي حواليك إيه، خلاص أنت الشعور باللذة سيطر عليك إن أنت لازم تعمل الحاجة دي دلوقتي. لو أنت مثلًا بتبطّل عادة معيّنة، لو أنت بتبطّل الفرجة على إباحية، دايمًا هييجي لك شعور إن أنت خايف تواجه أعراض اللي هتحصل لك لمّا ما تتفرّجش على إباحية، أو أنت إحساس اللذة هيزيد جدًا عندك إن أنت عايز اللذة دي، أنت عايز مخّك يحس بالسعادة دي. أنت عايز مخّك يحس بالإيفوريا اللي مش طبيعية دي. نفس الكلام طبعًا في المخدرات، أنت لو بصّيت أنت هتبقى خايف أو ما تاخدش جرعة المخدر دي دلوقتي عشان خاطر ما تحسّش بالتعب، أو عشان خاطر ما تحسّش بالأعراض الجانبية أو أعراض الانسحاب اللي هتحصل لك، وفي نفس الوقت طبعًا اللذة، الاتنين لمّا بيجتمعوا مع بعض بياكلوا أي بني آدم، وطبعًا الاستعجال بتاع البني آدم والرغبة في الحاجة اللحظية من غير ما يبُص يعني ما يبقاش عنده بُعد نظر، ما يبقاش عنده بصيرة، ربنا سبحانه وتعالى اتكلم عنها في القرآن، في آية في سورة الإسراء ربنا بيقول فيها: "وخُلِقَ الإنسان عجولًا." يعني أنت مخلوق مستعجل، أنت دايمًا عايز الحاجة دلوقتي، أنت عايز تتبسط دلوقتي وعايز تتفادى الخوف اللي هيحصل لك دلوقتي. الفكرة بتاعة فرويد دي ليها نقطة ممكن تتكسر منها، مع إن هي حقيقية جدًا، بس ليها نقطة ممكن تعمل لها hacking فيها، تخترقها فيها. النقطة دي الناس اللي عندها ضبط نفس، الناس اللي بتعرف تمسك نفسها. طب أنا دلوقتي مثلًا عارف إن أنا عايز أشرب السيجارة دي دلوقتي، طب ما أنا لو مسكت نفسي هاحافظ على صحتي وهابُص على الخوف أكتر. نفس الكلام في الأكل، أنا عايز آكل الحاجة الحلوة دي دلوقتي، أنا عايز أحس بإحساس الحاجة المسكرة دي دلوقتي، مع إن أنا لو بقى عندي بُعد نظر وبصيت على إيه اللي هيحصل مثلًا في خلال سنة، 6 شهور، 3 سنين، هيبقى جسمي عمل إزاي أو اتعاملت مع الموضوع إزاي أو مُخّي أو تفكيري بقى عامل إزاي، أنا مش هاقرّب ناحية الحاجة المسكّرة دي، أنا مش هاقرّب ناحية السيجارة دي. كل ما كان عندي ضبط نَفْس، بقى عندي قوة صبر، أنا قدرت أكسر الحتّة بتاعة الخوف واللذّة دي. أنا كنت بس حابب أدلُق الأفكار اللي بتيجي في دماغي، ولو عندك أي قصة مع اللذّة والخوف، حاجة أنت قدرت تتفاداها أو حاجة أنت اتلطّيت فيها بسبب اللذّة والخوف، شاركها معانا في الكومنتات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.